بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. إلا ما شاء الله إلا ما شاء إنه يعلم الجهر وما يخفى. صدق